السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني الكرام. تعليقا على هذا المنشور الذي كتبه يوسف عبد السميع والذي دعا فيه إلى المناظرة، الله يبارك. أولا هذا التعليق على هذا المنشور هو نصيحة لأتباعه والمغرر بهم أولا، وثانيا نصيحة له لعل الله تعالى يهدي قلبه، أو على الأقل يتعلم شوية فنون أو شيء من فنون الخصومة والرد. الخصومة والرد والمواجهة عندها أدب حتى في الجاهلية. يوسف عبد السميع ما نقولكش أدب الإسلام لا يفقهه ولا يفهمه، وإنما أدب كونك إنسان، أدب الإنسانية أو البشرية يفتقر إلى هذه الآداب. كما قلت ما يفهمش وش حب يقول، تواجه خصمك بالأخلاق والرجولة والشهامة. فهذه نصيحة له ولجميع إخواني كذلك، لأنه هذه قضية المناظرة قضية مهمة. كنت كتبت فيها قديما قبل سنوات، ونقلت إجماع العلماء وإجماع السلف على التحذير من هذا الجدل العقيم. الآن موش مناظرة مثل ما كان يقع قديما بين الأئمة أو حتى بين الأئمة وأهل البدع، حالات استثنائية فقط. لا، هذا الذي نراه اليوم هو من الجدل العقيم، وكل واحد متابع لما يحدث في وسائل التواصل يدرك جيدا أن الجهل من الناس هم من يطلبون المناظرات، وعبد السميع هو نموذج فقط. الذي وقع وترتب على هذا أن ضعاف النفوس وأصحاب الاندفاع والتهور حتى ممن يتكلم باسم السلفية أجابوهم إلى هذه المناظرات، كأنه وقع لهم استفزاز، يعني دخلوا فيها الرجولة والحماسة وكذا. طيب مناظرة، نعم نناظرك. هل تأملوا في هذه المناظرة هل فيها نصرة للإسلام وللدعوة أم لا؟ لم يتأملوا، لا سيما إذا كان معروف وعنده حساب منتشر وكذا، يقول لك كما نقولوا راهو طلبني للمناظرة أمام الناس، لا بد من إجابته. وهذا الأمر متعلق بالإخلاص ومتعلق بشخصيتك وقدرتك على البيان. إذا عندك ضعف تؤتى من هذه الثغرة، أنت ضعيف، شخصيتك ضعيفة، ربما تهتم كثيرا بنظرة المتابعين وأنت أصلا في ردودك لم تقم بالواجب، يعني حتى ردودك ضعيفة جدا، لذلك ربما تشك في نفسك وتقبل المناظرة. نسأل الله تعالى العافية. فلهذا أقول للجميع هذه المناظرة، وهذا الكلام ابتداء موجه ليوسف عبد السميع، أنت شفت شيوخك يا يوسف مثل ابن لادن وعلي بالحاج والزرقاوي والعلوان، هل رأيتهم ناظروا الناس؟ من هم أفضل منك وأقدم منك في هذا الميدان، ميدان مواجهة السلفيين والجامية والمداخلة، سمهم كما شئت. هذو الناس اللي وقفوا لكم كالمطرقة على رؤوسكم، سخرت التكفير كسرت بفضل الله تعالى بسبب هؤلاء. طيب اللي سبقوك كلهم هل شفتهم أكثر من ترداد هذه الكلمة المناظرة من المناظرة؟ لا أبدا، حتى هم على ما كانوا عليه من باطل ما كانش عندهم الوقت. اللي كان يفتي بالتكفير والخروج وينكر علنا، تبنى الفكر، فكر الإنكار العلني تبناه نظريا وطبقه عمليا، بخلاف يوسف عبد السميع الجبان. هذا ما كانش عندهم الوقت لمناظرة السلفيين، وكانوا صرحاء، كانوا يعتقدوا كفر السلفيين وأنهم أصحاب ردة، ما كانوش يجوزوا مناظرة هؤلاء، بخلاف ما أنتم عليه اليوم. أنتم هاجين من كل هذه الجماعات، جبناء تدعون الرجولة والشجاعة، في حقيقتكم أنكم جبناء. للأسف الشديد صراحة تعبت من ترداد هذه الكلمة جبناء جبان. الشاهد تشوف روحك أنت أفضل من شيوخك. طيب ليعذرني السامع لأن الأفكار غير مرتبة وراني نتكلم هكذاك برك ارتجالا. قلت طيب أنا
راك شفت بلي أنا ما قبلتش مناظرتك، ما حبيتش نناظرك. هل ينتهي الأمر إلى هذه النقطة يا عبد السميع؟ لا تستغفل جماعتك يا عبد السميع. أنا رديت وأسمعت الناس صوتك وذكرت حجتي. السهم خرج من عندي ووقع على أم رأسك. طيب أنت السهم هذا ما تردوش. خلاص ما ناظرتكش. هنا يتأكد عليك الرد. لما واحد يطلب المناظرة على أساس أنه يجيب عن الأسئلة، وهذا موضوع آخر. طيب ما جاوبكش الخصم تاعك تقعد ساكت؟ لا جاوب. أنا طرحت وش عندي، أنا ما طلبتش المناظرة، أنا ناظرتك من بعد. والردود العلمية هي نوع من المناظرة. بالله عليك ألم تقرأ من قبل شيء من هذه الكتب، كتب الأئمة كالجواب الصحيح لابن تيمية لمن بدل دين المسيح، وكذلك كتاب ابن القيم هداية الحيارى في أجوبة اليهود والنصارى، فيه كتاب المناظرات الفقهية أظن للشيخ السعدي رحمه الله. كل هذه كتب سميت بكتب المناظرات، وكثير منها لم تسمى بهذا الاسم، لكن فحوى الكتاب هو مناظرة أهل الباطل وأهل البدع. قالوا فإن قالوا فالجواب كذا وكذا. هذه مناظرات. أنا ناظرتك من بعد، فلماذا لم تجب إلى هذه اللحظة؟ والظن بك أنك لن تجيب بإذن الله. نجتهد الآن في إيصال فكرة لك. إذا قبلت الفكرة فإن شاء الله سيكون هذا في ميزان حسناتي وأحتسبها عند الله. مش القصد من الرد عليك هي المغالبة والمجادلة، والله القلب يعتصر لما نشوفك تكابر، وهذه أشياء في النفوس يعلمها الله إن كنت كاذبا فيها أم لا. فلما تستجيب فهذه زيادة فيها وزيادة في المسلمين وزيادة في أهل الجزائر. واحد ينشر في الفساد والتحريض وكذا يستجيب حتى في نقطة معلش. لذلك الآن تجد كثير من إخواننا ممن يتابعون حسابي يقول لك لا تلتفت إلى هؤلاء. للأسف هذو خوتنا همتهم شوية ضعيفة وما عندهمش نظر بعيد في هذه الأمور وكذا. يشوف مستوى كذا يقول لك لا تلتفت إليهم. أنا راني نشوف اللي بعيد. ويوسف عبد السميع وأمثال يوسف عبد السميع هذا واقع ما له من دافع، حتى ماتوا الضرورة كما يقال، راهم بالأتباع تاعهم وكذا. وإلا يوسف في حد ذاته على بالي بلي مسكين ما عيب أصلا نرد عليه ولا نجاوب ولا نتكلم عليه، لكن يوسف أمامكم الآن مسكين راهو اشتهر، وهذه الشهرة بلاء، وكلما اشتهر الرجل كلما صعد إلى الفوق كلما كانت السقطة تاعو أكبر وأشد وأوجع، ويوسف لا يعلم هذا. يعني أنا راني نتعامل مع ضرورة، موش اختيار باش تجي تقول لي لا تلتفت إلى هؤلاء. طيب نرجع لموضوعي. نوصل لك الفكرة يا يوسف. أنا أتكلم عن نفسي، أجتهد في إقناع الناس بأن كلامي حق، يعني الذي أذكره هو دين الله وهذا هو الحق، وليس مقصدي هو أن أجتهد في إثبات قوتي وشجاعتي ونظرتي الثاقبة وكذا. لو كان هذه نيتي أكيد نقبل المناظرة حتى أثبت للناس أني الله يبارك راني في حلبة الصراع، راني قوي، راني أسكت يوسف، راني أسكت فلان، راني أفهمتهم. وهذا هو القصد السيء الذي ينتشر كثيرا بين هؤلاء، أقصد دعاة المناظرات اليوم. بما أني أجتهد في إثبات أن كلامي حق، أليس من العقل أنه كل صاحب دعوة بغض النظر إذا كانت دعوته سلفية أم لا أنه يحترم الرأي تاعه والموقف تاعه والمبادئ تاعه ويطرحها في أبهى حلة، يعطي وقت لنفسه أنه يجتهد ويبحث ويكتب ويركز في الجزئيات والنقاط التي يكتبها ويطرحها. وهذا يحصل في الكتابات والردود العلمية ولا يحصل في المناظرات. ربما أنا قوي في الكتابة وضعيف في المناظرة، وهذا أمر واقع. لا أذكر هذا الإمام احتراما له، لكن سمعت الشيخ الألباني رحمه الله يقول أنه أوتي حجة في الكتابة ولم يؤت حجة في المناظرة والنقاش، يعني تكلم عليه يوم أن التقى به وشافوا بلي ضعيف في الكلام، وهذا أمر لا يعاب على هذا الإمام.
قيل قديما في كتب السير: أوتي في الخطابة ما لم يؤت في الكتابة. واعكسها يا يوسف. يعني لما أنا نرفض مناظرتك ومناظرة غيرك أو واحد، هذا مش دليل أنك أنت أقوى منه أو هو يخاف منك، لا أبدا. نحي هذه العقلية من رأسك، وأرجو أنه كل من يسمع كلامي يفهم هذه النقطة. ما عندهاش علاقة. لو كان صراع مثال فيها دبزة ممكن أو خاف منه. وحتى إذا كنت قوي عليا، أنت جوادك الله يبارك كما حبيبنا من أتباعك، وربما أنت راك تحسن الصراع والمعركة باليد، أنا لا أحسنها. فيولوا يقولوا عليك بلي انت حقار، ما يقولوش عليا بلي انا اللي خواف ما قدرت لكش انت حقار. انت الله يبارك انت متمرس، رياضي متمرس. هذا في القتال والصراع. حتى في المناظرة فيا أخي لا تظن أنك أقوى مني وأفضل مني إذا زعم أن نتكلم كتقعيد عام حتى يستفيد الإخوة. أما أنك انتايا ومناظرتي معك دوك نتكلم عليها. فافهم هذا جيدا. الحجة إذا ظهرت في الكتاب لا بد أن تجابها وتواجه بالكتابة. رديت عليك، جاوبني. هذه النقطة أرجو أن تفهمها. قلت يا يوسف عبد السميع، أنا رديت عليك وأعطيت لك الوقت لكي تبحث وتجيب وتستحضر النية الحسنة وتقوي شوية نفسك هذيك الضعيفة كي تواجه، ومع ذلك لم تجبني. فكيف لو ناظرتك ويكون الكلام ارتجالي وتكون أسئلة مفاجئة ومسائل مباغتة؟ أكيد لن تجيبني. أنا طرحت مسائل. على ماذا نتناظر؟ هل أنت ضد القاعدة أم لا؟ أك واثق يا يوسف أنك ستجيب عن هذه المسائل في المناظرة. تظن بأن نجي نناظرك على مسائل المداخلة وطاعة ولي الأمر وفلان وسالم الطويل والموقف من غزة وكذا؟ هذه مسائل فرعية ما عندها حتى علاقة بموضوعنا. أصل خصومتكم مع السلفيين اللي تسموا مداخلة هي قضايا التكفير والحكم ومسألة الحكم بغير ما أنزل الله وتحكيم القوانين والديمقراطية وكذا، والولاء لجماعة القاعدة. هذه المسائل أنتم ما تطرحوهاش، شوشتم على الناس فقط في قضية غزة وما غزة وكذا. نعطيك مثال باش نقرب لك الفكرة ونذكر وأنقل للناس منشور من منشوراتك اللي هو أمامنا الآن. كي تسقسي المدخلي هل أنت من الفرقة الناجية، يقول لك أنا صعفوق وفيه مصعفق ومغمغم وواضح وكذا. يعني حبيت تقول بلي المداخلة هادو اللي هم السلفيون يعني راهم تفرقوا فرق كثيرة، وهذا جعلته منفذ لتنفير الشباب والسلفيين والعوام من هذه الجماعة السلفية في الجزائر. طيب أنا أجيبك، وتخيل نفسك، غمض عينك الآن وتخيل نفسك راك في مناظرة مع مرابط، وأقول هذا ارتجالا ولا حضرت لك ولا شيء، وما بالك إذا كتبت لك هذا في مقال وحضرته وذكرت الوثائق وكذا. أنت يا يوسف عبد السميع أقول على منوالك، إذا سألت التكفيري الجهادي هل أنت من الطائفة المنصورة؟ أقول لك أنا قاعدي من جماعة القاعدة، وفيه داعشي يتبنى فكر داعش، وفيه كذلك عزامي من جماعة عبد الله عزام شيخ المجاهدين القديم في أفغانستان. جماعة عبد الله عزام تتهم بن لادن بقتله، وفيه كذلك صحواتي، وفيه كذلك جماعة طالبان ونحن نختلف معها في مسائل كثيرة، وفيه كذلك سروري من جماعة محمد بن سرور. كما لا يخفى أنه فيه كذلك إخواني، والإخواني فيه البنائي وفيه القطبي، وعندنا فيه كذلك اختلفوا هؤلاء الإخوان، فيه النهضاوي وفيه الحمساوي وفيه الجبهاوي جماعة الجبهة الإسلامية للإنقاذ، بغير ما ننسى جماعة الجزأرة، وما تفرع عن الجبهة كذلك حركة رشاد، وجماعة حماس اختلفت، فيه من جماعة مناصرة وفيه جماعة سلطاني وكذلك جماعة النهضة. أنا مع جاب الله المؤسس العتيق. وجماعة الجبهة فيه اللي مع جماعة مراني المنشق قديما، وفيه مع جماعة علي جدي المنشق حديثا. فيا جماعة على طريقة يوسف نقول لكم يا جماعة زيدوا لنا شوية من فرقهم. هذا جوابي الأول. أما جوابي الثاني حول هذه الشبهة
وهي ذكر طوائف السلفيين وأنهم اختلفوا وطعن بعضهم في بعض وكل يوم تخرج فرقة وكذا. هذه شبهة قديمة على كل حال، لكن أجيب عنها باختصار جواب علمي. الاختلاف تدري يا يوسف من ذكره وأنه سيقع في هذه الأمة؟ ذكره النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا، لم يقل اختلافا فقط بل وصفه بالكثرة، اختلافا كثيرا. ما هو العلاج يا يوسف؟ خذ العلاج النبوي: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. كل طوائف المسلمين الذي يفصل بينها ويحكم في قضاياها نصوص الشريعة لا غير. كل من خالف الدعوة السلفية مهما انتسب إليها ومهما طالت هذه المدة، مدة الانتساب، لو كان عاش 70 سنة وكان من علماء هذه الدعوة ثم انحرف وخالف السنة، ينصح ويبين له الحق، فإن كابر وعاند وخالف الأصول، أصول أهل السنة، يرد عليه ولا كرامة. هذا هو منهج أهل السنة منذ القديم. فالطائفة المنصورة والفرقة الناجية والدعوة السلفية، الدعوة السلفية هي الإسلام شئت أم أبيت. الإسلام هو السنة والسنة هي الإسلام. ما هي الدعوة السلفية يا يوسف؟ الدعوة السلفية هي الانتساب للسلف، لأبي بكر وعمر، هي الكتاب والسنة على فهم هؤلاء الصحابة الأخيار خير القرون. هذا هو الإسلام. فما من طائفة خالفت أصول هذه الدعوة إلا ورد عليها. هل نقول أن أهل السنة اختلفوا فخرجت منهم المعتزلة والأشاعرة والجهمية وغيرهم ممن انتحل الإسلام وانتحل السنة؟ هل هذا يكون سبب في التنفير من السنة؟ بل الإسلام، هل نعير المسلم بسبب أن ملحد من الملاحدة خرج من الإسلام ونقول شوف افترقوا واختلفوا؟ الآن لما ذكرت لك طوائف الجهاديين والتكفيريين كذا، هل هذا دليل وحده يكفي لبيان خطر منهج التكفير ومنهج الخروج؟ إذا كان هذا دليل وحده يكفي، فاحكم بنفسك على جماعتك أنكم لستم على الحق لأنكم اختلفتم. وتعددت هذه الطوائف التي كانت تنتسب لنفس المنهج الذي أنت عليه الآن. العبرة بالسنة والعبرة بالحق. عامة الناس نقول لهم ابحثوا عن الحق في نصوص الوحيين وعند السلف وعند الأئمة الكبار، لتشوفوه خالف هذا الحق فاحكموا عليه وتبرأوا منه مهما كان، تبرأوا منه وبقاوا ثابتين على السنة. الآن اترك الشيخ ربيع، والآن ترضى أنت الآن يا يوسف أنه واحد مسلم يلتزم بفتاوى العلماء الكبار الشيخ الألباني وابن عثيمين وابن باز؟ هل ترضى بهذا؟ والله لن ترضى، لأنك أكثر الفتاوى وأكثر المواقف التي تنتقدها على الشيخ ربيع كان عليها الأئمة الثلاث، لا سيما مسائل الحكم بغير ما أنزل الله. راكو تكذبوا على الأمة وتكذبوا على الشباب اللي طالعين جدد ما يعرفوش الشيخ ربيع، يعرفوا بن باز والعثيمين والألباني، يعرفوا هؤلاء، ما تقدروش مع أنكم والجريء فيكم وعلى رأسهم هذا أبو سلمى يطعن الطعن الشديد في هؤلاء الأئمة الثلاثة، وأنت تعرف هذا وسمعت منه هذا، لكن لا تحرك ساكنا، بل أنت كما نقلت عنك سابقا تطعن في الشيخ بن باز الطعن الشديد. هذه المسائل سواء الجواب الأول أو الثاني، هل لك من القدرة لتجيب عنها في مناظرة يا يوسف؟ مش راح تجاوب، تبدأ تضحك وربما يتدخلوا جماعتك يشوشوا على البث. راك تعرف الجماعة اللي موالفين يسلكوك دائما، جماعة اللي موالفين تستنجد بهم حتى في مسائل الصلاة والوضوء لما تسأل في البثوث المباشرة، حتى هم ولاو يعرفوك ويعرفوا ضعفك، وحدهم ياخذوا الكلمة ويجاوبوا. خليه ليليا كم من مرة وتعرف مستواك عن أي مناظرة تتكلم. قبل ما نختم نرجع لواحد الكلمة قلتها في منشورك الأول: مباشر الموضوع اللي تحب، موضوع اللي تحب. هاكش قادر على شقاك يا يوسف. قل ما تبقاش تسجل وتتبع كي هي شكون هي. أخلاق الشارع ما فهمتش أنا منين لصقت فيك، وإلا أجزم أن والديك رباوك تربية حسنة وأنت تدعي ذلك دائما، رحمهم الله وغفر لهم. أخلاق هذه الشارع منين جاتك؟ هل كنت قبل أن تستقيم كنت على هذه الطريقة تحب تجبد كثيرا الخيات وقعدت فيك وتجبد النسوان؟ لو كان نجمع لك مقاطع من سبك وشتمك للناس وقضية أستحي من ذكرها، الناس يعرفوا أخلاقك. هل فهمت الآن لماذا قلت عنك سابقا أن أخلاقك تظهر في منشورات الفيسبوك وفي البث المباشر في التيك توك، بخلاف تلك الأخلاق المصطنعة
في ردودك في المقاطع الفيديو على اليوتيوب، تظهر أنك رجل هادئ ومتأدب وحريص على الدعوة، فدعك من التلون في دين الله. خليك إذا أنت عندك نهج شارعي اتكلم به على العام عادي، بين بلي هذا وجهك الحقيقي. وإذا أنت داعية تشوف روحك شيخ وراهم يستفتيوك العوام ويقولوا لك الشيخ يوسف، فتأدب بأدب الإسلام. أنا والله ما تضرني بهذه الكلمة، أنا أحتسبها عند الله، لكن اجتهد باش تحسن أخلاقك. تأدب بأدب الرجال، تأدب بأدب العرب، تأدب بأدب، ما نقولكش صحاب الرجلة، بأدب الهوزية. الآن مازال كاين ناس كبار ينتميوا لتلك الحقبة، حقبة الهوزية. احكم فيهم واحد وعرض عليه منشورك وقول له بلي فلان من الناس ما يحبنيش او من جماعة كذا ورد عليا، والمفروض نرد عليه. شو شان قلت له؟ هو يقول لك اذا هذا الكلام يقولوه الرجال ام لا. على الاقل تأدبوا معنا كما تتأدبون مع الملاحدة. والناس كامل شافتكم في مناظراتكم. صاحبك الهلالي اعتذر من تلك منكرة السنة على رؤوس الأشهاد لما أساء الأدب معها، رفضت تكمل المناظرة حتى يعتذر، فاعتذر منها وأنفه في التراب راغم. رجال، يا رجال مع إخوانكم فقط. على الأقل أعطونا عشر من هذاك الهدوء والبرودة هذيك اللي نشوفوها في مناظراتكم، كي تبدأوا تحلوا في الناس. وكل ما أقوله عنكم ثابت عندي وبالصوت والصورة. رجاء ما تسبوش الصحابة، رجاء ما تسبوش النبي صلى الله عليه وسلم، تبدأوا تتحلوا فيهم باش ما يتعداوش على الأنبياء والصحابة في بثوثكم. أما إخوانكم تهموهم في أعراضهم وتهموهم وتجبدوا لهم خياتهم وكل شيء مباح عندكم. ثم كفرتوا المداخلة. تناظرني على تكفير المداخلة وعلى لعن الشيخ ربيع لعنة الله عليه يا يوسف كما فعلت. الآن عندي سؤال نختم به. كيف انتقلت من قضية التهميش إلى قضية المطالبة بالمناظرة؟ إلى وقت قريب كنت تقول بلي هذا الرجل عليا حاب يشتهر وحاب يطلع على ظهري ولن يكون هذا. دوك الآن فجأة حبيت تشهر بي وحبيت تطلعني على ظهرك بمناظرة مش رد، يعني مناظرة بث مباشر مع يوسف عبد السميع. واش تغير؟ نقول لك واش تغير. هذه هي الردود العلمية الموثقة، موش غلقت عليك السبل وإنما غلقت عليك مجاري التنفس. وفوق هذا صرت تطالب المخانيث بالمناظرة. نذكرك بكلامك قبل 21 أسبوع، هذا قال لك والله فضحك الأخ أبو معاذ محمد مرابط. شوف جوابك، هذو المخانيث نرد عليهم علميا يا وراهم مجرد تحريشة. الآن تطالب المخانيث اللي كانوا تحريشة باش تناظرهم وتعجز عن الرد عليهم. وتنزلا أقول لك ما كنتش ترد على المخانيث إلى وقت قريب. ما كنتش مخنث ما رديتش عليه. مقاطع تاعك صار الكثير من أتباعك يستحي أنه يشوفها. فضيحة تاع مخنث تروح دير عليه فيديو. وش هذا التناقض؟ أثبت على قول واحد وأن لك ذلك وقد خالفت السنة. ونقول لك المناظرة اطلبها كذلك من أبو معاذ الإفريقي. كاين أبو معاذ مرابط وكاين أبو معاذ الإفريقي الداعشي، وكذلك من ابن القنيفي وغيرهم. هادو ما تناظرهمش. وإلى وقت قريب كنتوا جماعة واحدة اجتمعتم في حرب المداخلة والسلفيين. الآن علاه ما تناظرهمش وقد استحلوا الدماء وأعلنوا ولاءهم للدواعش؟ راهم خطر على بلادك. ما تناظرهمش من أجل نفسك أنتيا ولا وش قالوا فيك، ناظرهم من أجل خطرهم. ما كاش في بثوثكم ما كاش ردود على الدواعش والتكفيريين والإرهابيين. رديتوا على بعضهم لا من أجل عقيدتهم لكن من أجل أنهم خاصموكم وفضحوكم وفاقوا لكم بلي باردين. ناظرهم يا يوسف، ناظرهم لا تخاف. رد عليهم من أجل بلدك وما يشكلونه من تهديد يعني على أمن الوطن. المهم هذه إطلالة ربما أطلت فيها حتى لا تذكر قضية المناظرة مرة أخرى. استحي. بالمختصر مانيش قدك يا يوسف. أدب واحترم نفسك وتربى وروح تتعلم وعندك شيء رد. أنا ضيعنا أوقات ودقائق على المستمعين، لكن إن شاء الله تكون هذه الصوتية تقلع وجذور هذه الشبهة وهذه قضية ناظر. ولو كنت معتذرا من أحد لاعتذرت منك لأني حرجتك يا جبان يا كذا يا جبان، حتى ما لقيتش واش دير مسكين. رديت بهذه الطريقة حتى تنسي الناس
القضية الأصلية وطلبت المناظرة لأني حرشتك. لو كان ما تجاوبش نهائيا مفضوحة. قال نجاوب، لكن نجاوب على ما ذكره، نجاوب على الشبه اللي ذكرها ما نقدرش. نجيب هذا كلام بالسخرية والاستهزاء ونطالبه بالمناظرة، لأنك عارف بلي ما نقدرش نناظرك لمستواك وطريقتك وأخلاقك. فالله المستعان، نلتقي في فرصة قريبة إن شاء الله. والسلام عليكم.